ما جد اصحابه لفوق قدر المثل ولا ذل الخصاي. يا سلام الله على داعي دعانا ماجد ابن الفارسي. يا سلام اللي هو ابوه والبني فارس والصوف القبائل. بالمقادم الجنازه يا اخوي انا والوفاء لغارسي. ماجد اصحابه لفوق قدر للنشم ولا ذل الخصاي. يا سلام الله على يا سلام الله وابوه والبني فارس والصفوف القبائل. المقادم التنازى يا اخوي انا والوفاء لغارسي. ماجد اصحابه لفوق قدر للنجم وله بيض الخصائل. يا سلام الله على داعي دعانا ماجد ابن الفارسي. يا سلام الله وابوه والبني فارس والصفوف القبائل. المقادم التنازى يا اخوي انا والوفاء لغارسي. ماجد اصحابه لفوق قدر للنجم وله بيض الخصائل. يا سلام الله على داعي دعانا ماجد ابن الفارسي. يا سلام الله وابوه والبني فارس والصوف القبائل. المقادم الجنازه يا اخوي انا والوفاء لغارسي. ماجد اصحابه لفوق قدر للنجم وله بيض الخصائل. عليكم جود الله يحييكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن رب المخاليق. من بعدها منا سلام وتحية من كل ديرة وقبلوا لك مطاليق خوك رمز للوفاء والحمية. مساكم الله بالخير. سيد النور عرفت يا ماجد. والف مبروك والله يجعل بيت الصيف والنصيب. ونقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكما وعليكما وجمعكما في خير ورزقكما الذرية الصالحة الناصحة مجاهدين في سبيل الله من حفظة كتاب الله. جانا داعي كرامة منك يا ماجد بسمة تشوف بالصف من جميع القبائل. جينا بحيين ومسلمين ومشاركين ومباركين ومعنا عطا والمعطي الله منه كثير فانت تستاهل منه قليل سمنا المحبة والغلا وابعلمنا وعفاهم. مرحبا ألف وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله يحييكم أنتم اللي انطبق فيكم المثل بأبيات قديمة قد قلتها. الصداقة في المثل وزن الثقيلة والوفاء عهد بعمري مو ثقيلة. يا رفيقي اتكل اعنز انزل الجبل وارقى سنودي. يا صديقي فانت مسند من سنودي جل همك بالطلب. ارحب يا اصيل انت ومن على ساقتكم من النجوح ومن العبادة ومن بقية القبائل. الله يحييكم وانتم مجملين رجال تهامة والراية مرفوعة لكم بما سويتوه بالموروث اللي قد قدمتوه قد اندثر الآباء والأجداد وحميتم موروثكم من الدخلاء اللي ينشرون صورة المنطقة من اللي يظهرون به على سمعة المنطقة على أنه موروثها. وأنتم الرجال الذي ظهرتم بكل فخر وبكل شرف بكم والله نفخر. ومرحبا ألف الله يحييكم وأقول مرحبا ترحيب أغلى من حياتي. شوفكم ذا الليل حقق لمنياتي. الخوي شاف أخوياه وافترح يوم رأي ميثاق الزمالة. أنتم مجملين وصفكم وافي. والله يحييكم من شاكم من ملفاكم. حياكم الله وتفضلوا.